نرحب كذلك بطاقم العصبة، نرحب كذلك بضيوف نجم أزمور وبجانبهم الضيوف الذين سيحلون كذلك قدماء هذا الفريق، فريق شرف أزمور، واللي كذلك هم أصدقاء. يلا يلا السوداني بعد دير. إذا أذكر المقابلة الثانية إن شاء الله، اتحاد النواصر ونجم الساحل. السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. معكم مرغوبي عبد الاله، الكاتب العام ديال نادي شرف ازمور. احنا اليوم كنتواجدوا في ملعب بنو تومارت اللي كيحتضن هذه التظاهرة، التنظيم ديال الجامعة الملكية المغربية والعصبه ديال جهة الدار البيضاء سطات بالتنسيق مع نادي فريق نجم ازمور. التظاهرة دوري ديال الاطفال ديال 2009 2008. كيف ما كتشوفوا، التظاهرة في البداية ديالها هي تظاهرة ناجحة الحمد لله، كتبين ان مدينة ازمور فيها طاقات، والكلمة المشهورة اللي كتقال دائما ان كل طفل في مدينة ازمور كيتولد في اليد ديالو كره اليد، بدليل اننا مستعدين اننا نكونوا واحد اربعة الفرقات ولا خمسة الفرقات ديال الوليدات الصغار، وهذا ناتج على ان ازمور تميزات عبر التاريخ ديالها بكره اليد، لان نادي شرف ازمور كما كيعرفوا الجميع هو نادي عريق ونادي تاريخي تاسس سنة 1966، وكان دائما كيمثل ازمور احسن تمثيل. وحنا اليوم حنا اليوم كنحاولوا اننا نعاودوا نبنيو الفريق من البنيات من التحت ديالو، يعني الفئات الصغرى والمدرسة وما شابه ذلك، بمساعدة ديال مجموعة من الاطر، منهم الاستاذ وفقي بشعيب والاستاذ منعم وديع، وكذلك بمساعدة ديال الاستاذ الرحيوي ومجموعة من الاطر. اسمحوا لي لما ذكرش الاسماء ديال بعض الاطر لان الذاكرة هنا كتخونني. وهاد التظاهرة صراحة اللي كان بدا فيها هو السي يزيد السعادي، رئيس عصبه الدار البيضاء سطات والكاتب العام ديال نادي الجامعة، الكاتب العام ديال الجامعة الملكية لكرة اليد. صراحة بادره طيبة لقات استحسان جميع الاندية، وجميع الاندية تلهفات لانها تشارك في هاد البطولة. وما نساوش جنود الخفاء كالحاج دات ومجموعة من الاخوان اللي كيسهروا على تنظيم هاد الدوريات في مجموعة من المناطق. ومن هذا المنبر ديالكم كنوجه الشكر ديالي للسيد رئيس الجامعة السي الحنفي، وكذلك السي اليزيد، وكذلك كل الفعاليات ديال كرة اليد. وما ننساش صراحة انا نسيت واحد، طاح من الاسم ديالي ديال واحد السيد اللي هو السي عمدي، اللي رغم انه بعيد عن مدينة ازمور ولكن فين ما كنحتاجوه تيقدم لنا مجموعة من النصائح، مجموعة من المساعدات، وكنشكركم. السلام عليكم، معكم حمزة المدغري، نائب الرئيس. كنشكركم بالنيابة عن الاخوان ديالنا على المجيء ديالكم لهذه التظاهرة هذه. هذه التظاهرة هذه بتنسيق مع العصبة الدار البيضاء وتحت اشراف الجامعة الملكية لكرة اليد. هذه التظاهرة هذه درناها على اساس ذكرى المرحوم الحاج محمد القواد، اللي من هذا المنبر هذا الله يرحمه ويوسع عليه، وكنشكروه لانه كانت بادره منه انه زادت من بادره منه انه اسس كره اليد الزموريه، وكذلك واحد من الابناء ديالو اللي اسس كذلك ثاني فرقه وهي نجم ازمور مع اخوان عبد الله الكراب وكذلك دريس السكتاني والحاج وكذلك بعض الاخوان. التظاهرة هذه ديال 2008 2009 من اول مرة كنظموها هنايا في مدينة ازمور. تظاهرة تبارك الله جاو فيها فرق اللي من العصبة ديال الدار البيضاء سطات. كنرحبوا بهم، وكنتمنى دوز هذه الاجواء هذه في اجواء رياضية، وشكرا.